ماذا لو اجتمع عليك الناس ليقنعوك أن ما تراه ليس حقيقة؟ قصة رجل واحد، خروف واحد، و4 لصوص يملكون سلاحا أخطر من السيف. هل ستنتصر ثقته أم يسرقون منه يقينه؟ قصة الأعرابي الذي خسر كل شيء ليكسب حكمة لا تقدر بثمن. في قلب الصحراء الشاسعة خرج رجل أعرابي بسيط يقود خروفه السمين متجها إلى سوق المدينة. كان أمله كبيرا في بيعه بسعر جيد ليشتري لأهله ما يحتاجونه، لكنه لم يكن يعلم أن 4 لصوص كانوا يراقبونه من بعيد. لم يخططوا لسرقته بالقوة، بل اتفقوا على خطة ماكرة لسرقة عقله قبل سرقة خروفه. تفرق اللصوص على الطريق، وجلس كل واحد منهم في مكان ينتظر وصول الأعرابي. واصل الأعرابي طريقه حتى قابله اللص الأول وقال له مستغربا: السلام عليكم، لماذا تأخذ هذا الكلب إلى السوق؟ نظر الأعرابي إلى حيوانه وقال بثقة: هذا خروف وليس كلبا. ابتسم اللص ومضى. لم يكد الأعرابي يبتعد قليلا حتى قابله اللص الثاني وقال له نفس الكلام: غريب أمرك، تأخذ كلبا لتبيعه. بدأت الحيرة تظهر على وجه الأعرابي، وقال: أنت ثاني شخص يقول لي هذا. زاد الشك في قلبه وبدأ ينظر إلى خروفه نظرة مختلفة. بينما كان الشك يسيطر عليه، ظهر اللص الثالث أمامه وقال بلهجة الخبير: أنا أعرف الكلاب جيدا، وهذا الذي معك كلب أصيل. هنا اهتز يقين الأعرابي تماما وقال بصوت مرتجف: لكن جاري أقسم لي أنه خروف. لم يمشي سوى خطوات قليلة حتى قابله اللص الرابع الذي نظر إلى الحيوان وقال متعجبا: يا له من كلب غريب. في تلك اللحظة لم يعد الأعرابي قادرا على التحمل، فصرخ بغضب: لقد خدعوني، هذا كلب لعين. بكل يأس فك الأعرابي الحبل وترك الخروف يهرب في الصحراء، ثم أكمل طريقه إلى السوق خالي اليدين. جلس مهموما، فرآه شيخ حكيم وسأله عن قصته. عندما حكى له الأعرابي ما حدث، ابتسم الشيخ وقال له: يا بني، لم تخدع في خروفك، بل خدعت في ثقتك بنفسك. عندما تصدق آذانك أكثر من عينك، فإنك تفقد بصيرتك. فهم الأعرابي الدرس جيدا، وغادر السوق وقد خسر خروفه، لكنه ربح حكمة عظيمة: أن أغلى ما يملكه الإنسان هو ثقته بنفسه. دي كانت حكايتنا النهاردة، ولسه في كتير جاي. اعمل لايك لو عجبتك القصة، واشتراك في القناة علشان يوصلك إشعار أول ما ننزل حاجة جديدة. قصصنا مش هتخلص، خليكوا معانا. سلام.